الله تبارك الله. السوق هذا ما بقاش قسم، هذا ولا السوق. واش كتجيو تقراو ولا كتجيو تغوتوا وتلعبوا؟ واش ما كتحشموش؟ يلا شدوا دفاتر التمارين، يلا. ياك السبت والحد كتضلوا تلعبوا وكتباتوا تلعبوا وتجيو عاوتاني دابا تلعبوا والغوت. اش قلنا البارح؟ قلنا الحصة البارح بعد ما سمينا الحصص كاملين قلنا غدا ان شاء الله عندنا حصة التمارين. يلا شدوا الدفاتر ديال التمارين، واخر مرة غنسمع بحال هاد الصداع هذا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يلا شدوا دفاتر التمارين ديالكم. يلا ان شاء الله باش نبداو الحصة ديالنا ديال التمرين. حمزة فين دفتر التمارين؟ سمعتيني ملي طلبت من التلاميذ يشدوا دفتر التمارين؟ فين الدفتر ديالك ديال التمرين؟ علاش ما جبتيش؟ فين نسيتي؟ ما جيتيش معاك؟ قلبتي المحفظة ديالك؟ واش كدير دابا؟ كترسم؟ هاك الرسم، اطلب بيكاسو هذا تخرج لي انا هنايا. ان شاء الله الدروس ديال التربية الوطنية هي جد مهمة لكم بحكم انكم هي كسائر علوم التربية اللي كتدخل في السلوكيات ديال الانسان والمحافل الوطنية. فاحنا بغينا اي تلميذ يكون عنده واحد. اذا كان الدرس ديالنا اليوم هو حول النشيد الوطني، اطار الدروس اللي مسلسله في مادة التربية الوطنية، واللي كنتمنى انكم تكونوا استوعبتوا الدرس وحفظتوه مزيان. والمطلوب منكم دابا ان شاء الله باش تجيو حافظا هذا النشيد الوطني حفظا وكتابة، حفظا وكتابة. وما تنساوش ان شاء الله غدا عندنا حصة الرسم. سميرة، وا سميرة، وراكي تعطلتي فينا هو اتاي. ها هو دابا جاي يا خالتي. احياني عليك، وكان جاي من الشيلوا كون راه وصل. هلا يا خالتي يا الحبيبة، ها كويس داتاي ومشحر. تبارك الله تبارك الله على الحباكات. وهذيك الحلوة اللي جبتيها صينتك بهاد ديدات خالتي. يعني عليك ديدي هي العمالة تتصايبي شي حلوة انت. انا شنو خالتي مخباركش؟ غندوقو دبي اتاي ياك زين السكر. وهذاك خالتي. يلا نشوفوا هاد الحداكات هادي ديال خالتي سميرة. بوم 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 الزين ديالي. غنشوف ها هو خالتي كويس كيف ما كتبغي. حنا غنشوفوا دوك ردي عليا الخبار. كي جيتك خالتي؟ اي والله يعطيك الصحة. كويس ولا ماشي كويس؟ وبركة بركة عليا من التشرهيب هذا. مشينا كنت كديري والله الا خلعني. بلاتي بلاتي هاي جاي. الله يسمعنا اخبار الخير. شكون واقع؟ مالك حمزة، مالك اش واقع؟ مالك؟ يلا شوفي حمزة ما عرفت مالو خالتي. مالو واقع عليه؟ حمزة معصب ضرب فيا وداز. المهم شي ما تمشيش شدي. نوضي خالتي عتقي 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 عندي مسكين. المهم شي ما الله يسمعنا شي اخبار الخير عليا يا ربي. فينك؟ حمزة حبيبه ديال ماما، حمزة الغزال ديالي. حمزة مالك اوليدي، مالك حبيبه ديالي، مالك اش واقع؟ حمزة عافاك حبيبه ديالي، كان ماماك اللي كتحماق عليك وكتبغيك. مالك ماما مالك؟ قولي غير عاود، ما تخافش نبقى عليك. والو ماما والو، فيك ماما خليني عليك. حمزة ياك انا هي المهمة ديالك اللي كتبغيك وكتموت عليك. شوف غير قولي شكون اللي مقلقك، والله تنوريك اليوم. ماما الاستاذ ماما اضحك عليا القسم كله ماما، وش عقلي ماما وعقلي كله ماما كتعصم فيه. الله يا ربي. صافي يا ولدي صافي، ما تقلقش. جاتك غير على الدفاتر، انا شريت ولدي الدفاتر، شريت الملونات، شريت كلشي كاع اللي بغيت، غير ما تقلقش. الله ولدي الله، الله ولدي صافي ما تقلقش، ما تبكيش يا ولدي. شوف ما تبكيش، انت عارف انا كنبغيك وكنحماق عليك وكنثيق في ولدي. رسام كبير يا ولدي، انت رسام كبير. عرفتي يا ولدي انا غير على الدفاتر وعلى الالوان، انا شريت الدفاتر وشريت لك الالوان واللي بغيتي يا ولدي، غير ما تقلق لياش ياك ماما ياك. حمزة صافي شوف الا جات عند الاستاذ غدا نمشي عنده ونهضر معاه. عارف ماما كتبغي وكتحماق عليك يا ولدي، ياك ياك حبيبي صافي ما بغيتيش نقلق دابا ياك. يلا نوض حك ديك الضحكة الزوينة ديالك، ويتي ويتي ويتي. يلا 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 مع ماماك. عرفتي شي ولا انا من جبالتي ديك الشي اللي كتحماق عليها، كنوصل ماما في الشكلاط. إذا اليوم عندنا الحصة ديال الرسم كما سبق وقلت لك. واش حمزة ما جاش ولا؟ لا ما قال لكم والو، ما خبركم حتى شي واحد عليه، ما جانا الأب. لا. مالو والو باس؟ ما عرفناش يا أستاذ. كتهضرش. مالك صاحبي بنتي ليا وهي والله العظيم الا معصب. شنو يعصبك؟ داك السلوك اللي ارتكبت مع داك الدري ما عجبنيش، عصبني وانا باغي له غير مصلحته، بغيتو غير يقرا. هو انت كتجرب. نزل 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 اصاحبي، زيد شوف زيد اصاحبي زيد. حمزة اسمح لي يا حمزة، اسمح لي اسمح لي ولدي، فهمتك ما كنتش عارف عندك هاد الموهبة هادي، ما كنتش عارف عندك هاد الموهبة، ما كنتش عارف كتطلب الفن من يدك. اسمح لي يا اسمح لي، اسمح لي يا ولدي، اسمح لي، اسمح لي بزاف، اسمح لي، انا نادم على التصرف اللي درت معاك. شوفي يا حمزة، والله ما كنتش عارف، ما كنتش عارف الشخص الى حد ما انت الفن هذا كاين ولدي ما كنتش معاك مصلحة توازن ما بين راسك وما بين راسك. هذا هو الهدف ديالي. اسمح لي يا ولدي حمزة. اسمح لي.